أهلا وسهلا مشاهدين ملاحظات معماري. أنا يوسف الطيب. اليوم هستعرض وأحلل معكم مشروع كبير وفخم جدا اسمه كوزوميل هاوس، وهو منزل خاص يقع على جزيرة كوزوميل الجميلة في كوينتانا رو في المكسيك، وعلى مساحة 5200 متر مربع، وإطلالة رائعة جدا على البحر الكاريبي المكسيكي، وفي وسط الأشجار ونباتات المنطقة الكثيفة. فكان من اللازم على المكتب المعماري SMA أن يعتمد على المفهوم التوجيهي للاحترام الكامل للموقع ونباتاته الحالية، واللي أدى إلى تصميم يعكس وحدة واضحة بين اللغة المعاصرة للعمارة والبيئة الطبيعية. بسم الله نبدأ نشوف الماستر بلان للموقع أو المبنى. هو عبارة عن طابقين أو دورين، الدور الأول والدور الثاني. نشوف أول شيء الدور الأول، بعدين نرجع للدور الثاني. لو نعمل زوم على الدور الأول عشان نشوف التفاصيل المعمارية وفي الموقع والاتجاهات. وموقع مميز جدا في وسط الغابة ويطلع على البحر. نشوف أولا هذه الجهة الشمالية للموقع والجهة الجنوبية والشرقية، وكلها تطل على الغابة والأشجار في الموقع. والجهة الغربية وهي الجهة الرئيسية اللي بيتوجه لها كل الاستعمالات والاستخدامات الرئيسية في المبنى، وهي الجهة اللي تطل على البحر الموجود في الموقع. ويظهر أن الاحترام الكامل للموقع في التصميم للمنزل. عمل المنزل على شكل حرف L، أو ممكن نقسم المبنى إلى جزئين: جزء الشرقي وهو الذي يطل على الغابة والشجار في المنزل، والجزء الغربي أو الجناح الغربي اللي يطل على البحر والشاطئ والجهة الغربية. نلاحظ أيضا أن المدخل تبع المشروع كان من الجهة الشمالية، وحاول قدر الإمكان المهندس أنه يكون ممر ما يؤذي الكثير أو إنه يقطع كثير من الأشجار. فغالبا أنت حتوصل للمشروع عن طريق عربة جولف توصلك لحد باب المنزل. ما تقدر تجي بالسيارة عشان ما ياخذ مساحة أكبر. أول ما ندخل مع المبنى نلقى على يسارنا الدرج اللي يديك على الدور الثاني، والممر الذي يؤدي إلى الجناح الشرقي من المنزل. في المنتصف يوجد جزيرة أو واحة في خضراء، عبارة عن شجرة معمرة في الغالب ما قدر يقطعها، فصارت جزء من الديكور أو الأثاث في الطبيعي في المنزل. نيجي نركز أكثر أو نعمل زوم على الجناح الشرقي. نلقى فيه 4 غرف نوم، الغرفة الأولى والثانية والثالثة والرابعة، كلها فيها دورة المياه الخاصة فيها، بالإضافة إلى المخازن، والطل برضو على الغابة والأشجار والمناطق الطبيعية المميزة للموقع. هو موقع عبارة عن منزل في نصف الغابة ويطل على البحر. نلقى مثلا هنا شوف الغرفة ما لها حوائط، الحوائط عبارة عن الشجار والطبيعة والإضاءة، إضاءة الشمس تضيء الغرفة. ونلاحظ الاندماج الكامل ما بين المنزل والطبيعة. نروح للجهة الغربية أو الجناح الغربي، ويوجد فيه منطقتين للجلوس، والمنطقة الأولى وهي التي يوجد فيها البار ومنطقة الجلوس، والمنطقة الأخرى فيها منطقة جلوس ثانية، بالإضافة
إلى منطقة للطعام والمطبخ. والمنطقة الأكبر هي منطقة حوض السباحة ويطل على البحر. نشوف هنا مثلا الأرضية من الخشب والأثاث البسيط الأبيض والمعمول من الخشب، والمنظر على البحر من خلال الأشجار والطبيعة. نلقى برضو نلاحظ أيضا أن الحدود ما بين المبنى والطبيعة منعدمة، ما تقدر تفرق بين الحدود المبنى والطبيعة، في اندماج أو كأن المبنى يطفو في الطبيعة والأشجار. هنا منطقة الجلوس الثانية، وبإضافة إلى طاولة الطعام والمطبخ. ويوجد أمامه منطقة خضراء تظهر لنا أيضا أن المبنى قديش مرتفع عن الأرض عشان يحمي جذور الأشجار الموجودة في الموقع، وهذا من التوجه الحاكم والمحددات في الموقع. هنا يظهر أكثر ما يميز منطقة الجلوس الثانية أنه الجسر الخشبي المؤدي إلى منطقة المسبح، ويظهر لك أيضا قديش الاندماج الواضح والكامل ما بين المنزل والطبيعة المحيطة اللي موجودة، ونجاح المهندس في أنه يكون مبنى صديق للبيئة اللي حواليه بدون ما يأثر عليها، وفي نفس الوقت يظهر الامتنان للطبيعة اللي وهبت لنا هذا الموقع الجميل وبدون ما يأثر عليها، ويضيف لها وتضيف له مشروعه والموقع ككل. ننتقل للطابق الثاني ونشوفه مع بعض. عبارة عن 3 غرف نوم متجاورة جنب بعض، وفي إحداها منطقة الجلوس قدامها ميزتها عن الغرف النوم الثانية، ومطلة على البحر ومطلة على الغابة اللي خلفها. هنا منطقة الجلوس الثانية اللي في الدور الثاني، وقدامها منطقة نوافير ومسطح. هنا نلاحظ في الصورة أنه حتى الأشجار والطبيعة طالعة معها حتى للدور الثاني، مستحضرها وبيأكد على الاندماج الواضح ما بين الطبيعة والمبنى والموقع ككل. طبعا الإضاءة الطبيعية حاضرة بقوة حتى في دورة المياه، تشوف الخضار وتشوف أشعة الشمس اللي من خلال النافذة الزجاجية والأرضيات الخشب. هنا منطقة الجلوس اللي في الدور الثاني، وفيها طاولة للطعام أو طاولة للجلوس، والأرضية طبعا الخشب واللون الأبيض حاضر بقوة. هذه منطقة الجلوس اللي في الدور الثاني، اللي قدامها منطقة نوافير وحواليك الغابة، كأنك انتقلت من موقع أو منزل على البحر إلى الغابة. وهذا اللي يميز منطقة الجلوس اللي في الدور الثاني، وطابع استوائي يميزها أكثر ويخلي عندها شخصية مختلفة عن منطقة الجلوس اللي في الدور الأول أو اللي قدامه. في النهاية استودعكم الله، وأتمنى ما كنت طولت عليكم. مع السلامة.